السلام عليكم حبايبي، كنتمنى لكم هذا الفيديو بأتم الصحة والعافية. اليوم جات معكم فيديو قصير ان شاء الله، ما نطولش عليكم، ندخل في الموضوع مباشرة. غير بغيت نقول لكم انا سبق لي نزلت الفيديو على هاد باراسيتامول هادو اللي هما يعني غانيين عن التعريف. الدور ديالهم مزيون، مشكورين، هما كيشكروا راسهم. بغيت نشارك معكم هاد القويلبات ديال الرواح د العيال، الرواح بجميع الانواع ديالو، السعله، الصدر عامر، ترويحه د الانف. مهم ديك الصوت اللي كيكون في الصدر طالع هابط كيزاوي. مهم الترويحه بكل الانواع ديالها، وحتى الحمى والحرق وكل شيء كيصلحوا للاطفال. الاطفال من عام حتى 12 سنه، يعني من عام حتى 12 سنه ممكن تستعملوهم لوليداتكم شحال المرات في النهار على حسب. اذا كان لان هادو 250 غرام على حسب الوزن الطفل، داكشي كيبقى على حسب الوزن الطفل. واش هادي مهم فيهم هما فيهم ديك الروسيته اللي كتجي فيهم فيها التفصيل. بلا ما نطول عليكم، بغيت نقول لكم بان هادو كانوا مقطوعين واحد الفتره. في الفيديو السابق كلشي كيسقسيني، مشينا ما لقيناهمش، مشينا كنفتشوا ما لقيناهمش. دابا بعد تقريبا شي تقطعوا شي عامين ما كاينش في السوق نهائيا ولا اكثر، اولا 3 سنين كنظن. ودابا رجعوا، دابا كاينين في الاسواق المغربيه. غتمشيو غتجبروهم، اذا ما جبرتوهمش غتوصيو عليهم وغادي يجيبوهم لكم. شنو هما؟ دخلوا بواحد الكميه قليله، يعني كاينين قلال، غتفتشوا عليهم في الفارماسيانات تقدروا تجبروهم. ما جبرتوهمش غتوصيو عليهم وغادي يجيوكم. مهم اذا ما جبرتوهم وكان عندكم الاطفال في الدار، فتقدروا تاخذوا منهم واحد الكميه وتخليوهم، لان التاريخ ديالهم طويل. مهم باش تعرفوا بان بصح جاو. نوريكم التاريخ، فهمتي؟ ها التاريخ، نقرب مزيان، شوفوا. يلا خديتهم، هادو كيتسالاو حتى 2028، يعني والثمن 20 درهم. ما تزادوش شي بزاف، كانوا كيعملوا 20 درهم وقفار، زادوا لهم 10 سنتيم. هذيك اصلا ما كتعطيهاش، صافي 20 درهم بقى في الثمن ديالهم. واخا تقطعوا رجعوا ما زادوا لهم شي في الثمن. هما حتى 2028 عاد كيتسالاو. هادو بسمية الله، هادو رحمة الله في الارض، صراحة الله، هادو احسن قويلبات ممكن تاخذوهم الاطفال ديالكم. وتاكدوا دائما فحال الفيديو السابق كنت عطيتكم مقارنة، كاينين اللي مزورين وهادو الحقيقيين. سكرينيو، ها انا كنقرب مزيان، سكرينيو هاد الكرتونه باش توريوها للفارماسيه، تقولوا لا خصنا هادو، ما تعطيناش شي حاجه اخرى. هادو كيحمقوا العيال. دابا الشتوى برود، العيال كيصروحوا بزاف، داك لي زونتيبيوتيك غير كيرزيو العيال، كيضعفوا لهم المناعه ديالهم. هادو اذا خديتوهم ما غتاخذوش مره مضادات حيويه، مره ما غتحتاجوهاش، لان واخا تكون السعله كما كانت سبحان الله الحمد لله فيهم واحد الماده تفليو كتنقي وكتشافي، الحمد لله والشكر لله. هادو دابا انا جربتهم من وليداتي، ودابا شريتهم باش نعملوا من ولدي عاوته، هو كان مروح وداكشي فيه هاد الاعراض السعله وهذا الشيء، والحمد لله يعني عملت جوج صافي، بديت كنحس به مزيان، مابقاش كيسعل، كيسخنوا الصدر. بالنسبه اذا كان الطفل، مهم انا هذه الطريقه ما اعتمدتش شي بزاف. شنو الناس كيعملوها، كيشبروا هاد القويلب هذا، لانه اللون ديالو من داخل خضر، اللون ديالو من داخل خضر. كيسخنوه هكذا في شي طبيصل ولا شي حاجه، هو كيتزيت ملي كيسخن كيولي دايب، كيدوب، وكيدهنوه في الصدر د وليداتهم، كيدهنوه في الصدر د وليداتهم وفي ظهرهم، وكيغطيوهم مزيان حتى كيعرقوا وكينعسوا. الناس اعتمدوا هذه الطريقه، قال لك جبروا عليها. انا عمري ما جربتها، يمكن جربتها شي مره ولا شي حاجه، ما عرفتش شحال هادي، اننا قديمه كان. هادو قدامين بزاف، هادو قدامين، هاد القويلبات كاينين في السوق في الفارماسيا. اذا مهم انا كنقول لكم وصافي، ما جربتش طريقه الصدر وهذا الشيء الدهين. انا كنعملو مباشره، كندهنهم بالزويته باش كيجيو، باش ما كيقصحوش ديك الطفل، وكتدخلوهم بشويه بشويه. هادو بسمية الله. اذا عندكم العيال مراتين ما تبقاوش تفتشوا على شي خرابي سيرو ولا شي حاجه، ولا مشيو شريو هادو وغتهناو بسمية الله، الحمد لله والشكر لله، نعمه من الله. المهم انا واحد السيده مسكينه، هي اللي الله يجازيها بالخير، هي اللي قالت لي راه رجعوا للاسواق قدام الفارماسيا. ملي مشيت فعلا جبرتهم كاينين، شريتهم. المهم
هذا هو الفيديو اليوم. ما تنساوش النيش من اللايك، الاشتراك، تعليق محفز كما العادة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.